السلام عليكم خوتي حبايبي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد، réaction جديده. اليوم معنا الشناوه زاهيه معاهم في هذا الفيديو هذا. غادي نتفرجوا لهم مجموعين معاكم، غادي نزاهو معاهم، غادي نستكشفوا اغاني كيغنيوها، يعني مجموعين بعضهم دايرين حفله، فهمتيني؟ دخلوا معاهم حتى حنايا نجلسوا شي شويه نقصروا معاهم. يلا الدراري، باش ما نطولش عليكم، الا كنتي اول مره كتشاهدني ما تنساش دير داك الاشتراك، شي j'aime، شي commentaire زوين. تلاقاو مور l'intro. تكون جالس مع هادو، واخا يكون فيك الاكتئاب ديال الدنيا ودي تنوض تغني معاهم. Green Coursers هادو، لاك بان لي ال drapeau د Green Coursers، لا دا طاق. شو كيغنيوها صاحبي من القلب، والله الا كيغنيو من القلب. حتى ال produit ديالكم الدراري والله الا ولا واعر، بالله عجبني صراحة الله. زعما كون كان انا كيتباع في المغرب كون راني ضارب اخويا شي produit، ولكن ما كيتباعوش. ولكن ان شاء الله الا طلعت لكازا، كازا فيها كازا، ان شاء الله الا طلعت لها نجيب شي tenue ديال المولوديه، نهار اللي نكون داير عليه réaction نكون لابس. هذه دابا باينه شغل، هذه تلقاها ديما في الاحياء الشعبيه، ديما الدراري جامعين بعضياتهم شي بلاصه بحال هكايا فيها الطاق، فهمتيني؟ ما كاين غير النشاط. 1 2 3 المولوديه، اوه وقالوها بحرقه. شوف بنادم، انت باش وصلت لديك ال partie بنادم جبدها من قلبه. شوف شي بنادم باش وصلت للمولوديه جبدها من اعماق القلب. بعد الدراري غادي تكتبوا لي في commentaire اين بلاصه هاد الدراري، منين زعما، اين حومه، القصبه، باب الواد، فهمتيني؟ المهم بينوا لنا خوت. وتحياتي للدراري اللي قال لي دير عليها réaction، ولا صيفط لي قال لي هاك اخويا شوف هاد المجمع هذا راه غيعجبك، فهمتي؟ دير عليها réaction غيعجبك. L'ambiance l'ambiance. والله لا لا عايش l'ambiance، الله ما كرهنا اخويا نكونوا معاهم. شنو قالوا هنايا؟ حتى هادي قالوها من القلب، ماشي غير من القلب، هادي هادو كاملين. الشناوه زاين زاين هنايا. صغار كبار، راجل كبير، راه هو فهمتيني، كلشي ناشط، كلشي زاهي. تحياتي لهم والله الا تحياتي. البراءة يا خويا، هذا الأجيال القادمة إن شاء الله. الله يكبروا أخويا في طاعتكم، الله يكبروا أخويا في طاعة الله. سمعت قال فاتحة، مهم دوز حيد. ناضي ناضي الدراري والله الا ناضيين بالله، عجبوني عجبوني الدراري، فهمتيني، عندهم mentalité ديال حب الفريق، حب l'ultra، فهمتيني، انتماء في، يعني ماشي غير في ال terrain، انت كتشوفو ماشي زاين غير في ال terrain، راه زاين حتى في وسط الحومه، فيما كانت المولوديه هما زاين معاها. يلا الدراري، كانت هذه هي ال réaction ديال صحابنا. ما عرفتينا حومه، خصكم تكتبوا ليا الا عجباتكم ال réaction، ما تبخلوش علينا بشي اشتراك، شي j'aime، شي commentaire زوين. نتلاقاو في فيديو الجاي.